السلام عليكم، كي راكم؟ صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا قاع ملاح. انا الحمد لله. هنايا رانا مع 2 3 تاع الصباح. نوض ندير biberon لبنتي، خلطت لها الحليب، راني نشرب فيها. يا درا امهات قولوا لي كاش سهر ليالي، كاش قعاد، est-ce que نتوما راكم ترقدوا ولا راكم تسهروا مع ولادكم؟ انا هنايا شوية الحمد لله بدات شوية تكبر، بدات ما ترقد لي الليل، ماهيش تنوضني بزاف، غير خطره ولا زوج. par contre في الشهر الاول كانت تنوضني بزاف، يعني خمس خطرات ولا 3 6 خطرات وهي تنوض. انايا صباح كي تنوض obligé نوض معاها، هذيك هي باش نغسل لها، نبدلها ال couche، نرضعها، نلهيها شوية ونوض نفري اموراتي. انا نبدا بالصاله هي الاولى، نخاف لا يجيني ضيف ولا كجارة تجي عندي تلقى الحالة كيما هاك، تما كيما هنا كيما كنت سهره. هنا ننصح اي وحده مازال العملية تضرها، مازال في بداية الشهور تاعها، ما ترفديش الثقل، ما ترفديش الكنابيات، ماشي obligé. الوسخ عمره ما يقتل، من بعد تطفريها غير في صحتك. خلي زوجك تيجي ويلم عليك الصوالح، ولا يكون واحد من الاقارب تاعك يجي يعاونك، انتيا تخدمي حاجة غير خفيفة. هنا راني نوريلكم في كيما نقولوا في l'appareil هذه اللي تصلح ال tapis، هذه بزاف pratique malgré صغيرة ورخيصه في ال prix، هذه دير غير 10 mille، بصح ما تحقروهاش، تقلع العجب. انا عجبتني من نهار اللي شريتها، تنحي لي تقلع لي الغبرة، تاني تنقي لي غاية. هنا قلبتها صحة شوية، طاحت لي الفتات، بصح طاح لي غير في الطابله، معليش. هنا راني نوريكم اش قلعت ليه، حاشاكم. شوفوا كاع الغبرة هذيك اللي ما تنشافش، كاع هذاك الفتات، ومن بعد تغسليها normal، تغسل معاك وتنشفيها وتعاودي تخدمي بها من جديد. يعني اللي ما عندهش aspirateur ما غاديش يموت، راه كاين بدائل وبحاجة غير رخيصة. هنا كيما راني نوريكم الصاله تاعي مازال ما نكملها، مازال خاصني table télé، décor، ساعة، mais معليش الحمد لله. par contre كي كنت انايا نهار بداياتي مع الزوج وكان عندي غير frigidaire و cuisinière، كنت عادة باديه من جديد، والحمد لله بديتها حبه حبه وبدينا نشرو ودرنا القلب وقلنا اللي قلمو تاني حسن التسيير في الدار والاقتصاد، تما كلشي كان عليا، والحمد لله لميت وشريت صوالحي ومازال راني فيها ومازال باغي نزيد نشري صوالح. شاول حاجة اللي ننصحكم انه الدار غوله، قد ما تشرو قد ما تسحقوا، يعني ما غاديش تكتلي عمرك وحياتك وانتي غير تلمي باش تشري. هنا راني نوريكم في الدرا هذا بزاف شباب، شوفوا ما تقولوش كاع هذا يدير 100 mille، 100,000، هذا مكان مخايده الوحدة ب 25 mille، زوج ب 50. شوفوا النظرة تاعها كي شابه. انا يعجبوني هادو الدراوات هادو simples خفاف، ما فيهم لا مول لا les strass، ما نغسل ما يغبنونيش في الغسيل، وتاني نستغلهم في الرقده. هنا راني نقي في ال table de nuit تاعي تاع زداج، دير هاك تتغبر وتتوسخ، يبان فيها الوسخ والفتات، ce qui fait عندي كل يوم اللي قنفوت عليها. mais شريت واحد ال produit جاي شباب تاع امير ال bleu، ينقيها لي علامة، اول مرة نتيستيه وعجبني، في واحد l'odeur شابه. هنا غادي نغلي ال biberon تاع ال bébé، ندير لهم غير الخل، نخلي الماء يغلي ربع ساعة ونطفي عليها. كيما هاد العملية نديرها خطره في يومين 3 ايام، يعني مليحة باش يتعقموا لي وتاني باش ما تمرضليش. وتاني راني نقي لها في ال sac تاعها. انا هذا ال sac دايرته spécial باش نغير لها الحفاضات وكاع. تما ندير فيه، ننصح اي ام تكون عندها هكا sac دير فيه هذاك le toit serré اللي نديروه تحت ال bébé، lingettes، الصابون، les couches، وديريه تحتك زعما غير حداك، باش كي تبغي تبدلي لها تجبديه direct تلقايه واجد، ماشي تروحي تجبدي هذيك الحاجة في بلاصة وتقعدي غير دوري وهذيك الحاجة في بلاصة، تلقاي كلشي ملموم في بلاصة كاع وحده. هادو شوية هكا افكار ولا باش يعاونوكم، باش هذا ما كان باش يسهلوا عليكم تاني لحياتكم اليومية. يعني المراة ما عندهاش غير ال bébé تقابله، الا كانت في دار مع امها ولا عندها المعاونه معليش، بصح الا كانت في دارها غير هي والزوج، عندها دارها، عندها مسؤولية، عندها الطيب، عندها. هنايا رحت دخلت الكوزينة، غادي ندير لكم تحلية بزاف شابه فيها واحد le goût. هذا غادي ندير هنا تيراميسو، بصح le goût تاعه شباب ومختلف على تيراميسو هذاك التقليدي. هنا عندي كاس شونتيي مع نص كاس، انا هنا عبرت بالفنجان تاع لاتاي، نتوما عبروا باي كاس ولا فنجان اللي عندكم. هنايا هاد ال quantité دير لي 8 les verrines صغار، 6 صغار وزوج شوية كبار، دوك تشوفوهم معايا. مع les chantilly كي نخلطها ندير قوطي ياغورت هذا تاع caramel، flan caramel. هنا الا قديروا زوج، انا كان عندي غير واحد زدت عاونته بال goût تاع كراميل هذه الا، بصح خرجت واحد le goût بزاف شباب. شوالا هنا الا قديروا زوج ياغورت وتعاودوا تخلطوهم. واحد ال goût تاع تيراميسو ما بين القهوة والكاكاو والكراميل، بزاف بنينه، سيوها ما غاديش تندموا. في هذا رمضان الواحد يبدل شوية تحليات شوية، وما تجيش حلوة بزاف parce que القهوة مرة وتاني الكاكاو مر، سما هذيك الحلاوة تجي معتدلة. هنايا راني نقسم les boudoirs ونستف فيهم كيما كنتم تشوفوا les verrines صغار ما يرفدوش بزاف، وهذه الحاجة تاني مليحة، حاجة صغيرة هكا باش تنتكل. كيما قلت لكم هذه الكمية، هذا الفنجان هذا تاع لاتاي اللي شفتوه، شوية كبير على الفنجان اللي تاع القهوة، ودارت لي 8 les verrines. نتوما راكم باغيين ديروا 6 غير على حساب les verrines هادو، ديروا غير فنجان تاع القهوة هذاك الصغير. كما راكم تشوفوا نستف les boudoirs تاعي ونزيد ندير الكريمة. هنايا ما تكثروش الكريمة، ديروا غير شوية parce que مازال غادي نديرو تاني طبقه زوجه باش ما يقعدوش ياكلوا غير في الكريمة، ياكلوه تاني شوية les boudoirs شوية. وغادي نديرها تاني بال banane، غير حبه banane تكفيني. هنايا عمرتهم كاع، عاود درت طبقه تاني تاع les boudoirs تاني نفس الطريقة كيما ديروا تستفوا من تحت، من بعد تقطعوا ال banane تاني، ديروا ال banane حاجة خفيفة هكا 4 ولا 5، وتعاودوا فوقهم الكريمة. الكريمة تاني من الفوق ماشي obligé تسووها غاية parce que غادي ديروا كاكاو غادي كلشي يدرك، تما نتوما ديروا على حسب نيشان niveau تاع les verrines تاعكم. نكملوا هاد العملية ونديروا كاع الكاكاو كاع في les verrines كيما هكا. قلت لكم هذه التحلية بزاف شابه، غير سيوها ما تندموش. يعني غادي نخرجوا على هذيك تيراميسو هذيك التقليدية تاع بالفرماج وكاع. هنايا غادي نعطيكم l'astuce انا ندير هذه papier film هكا باش نديرها في جدان، وشوفوا راني نقلع فيه باش نوريكم باللي ما غاديش تتخسر لكم. Au contraire كي تحطوها هكا لكاش ضيف ولا حاجة présentable حاجة مبلعه، تضمنوا باللي تاني التحلية تاعكم ما داتش هذيك الريحة هذيك تاع الفريجيدير مع يكون فيه الماكلة وكاع. راني نوريكم باللي التحلية قعدت هي. وانا هادو زوج اللي بقاو درتهم كيما هاك، الزوج بغاهم كيما هاك. قال لي الكاكاو خلطيه مع الكريمة وديريها لي. ان شاء الله تكون عجبتكم تحلية، وما تنساوش ديروا اشتراك، ديروا j'aime و commentaire، تعاونوني، والى اللقاء.